السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كي دايره اموركم؟ نتوما هانيين؟ كي دايرين الوليدات العائله؟ كي داير الجو عندكم؟ حنا عندنا هنا الصهد، الحال سخون، الجو سخون. يعني الناس كتمشي غير للبحر ولا بيسين ولا شي حاجه هكا باش يتبردوا. اش كنقول لكم؟ درتو شي قديد، درتو شي خليع، باش توجدوا عاوتاني التصويره تاع عيشور القديد اولا الخليع، شي فطور يكون مطبطق بالخليع والبيض، داكشي كيجي زوين. ايوا. اش غادي نقول لكم اليوم؟ غادي تتابعوني على واحد الفيديو. كنتمنى باش هاد الفيديو تتابعوني فيها او تابعوني فيها او تابعوا الفيديو، يعني من الاول حتى الاخير، وما تفلتوا حتى شي لقطه، ما وقدها كافتي تا ما تفلتوهاش. هذا الفيديو غادي يكون اني تغيير، تغيير يعني في الكوزينه، ماشي شي بلاصه، تغيير على 180 درجه. التغيير على 180 درجة في التيروار أو المجرة في الكوزينة. فوالا هو اللي قلت لكم. يلا والبنات، وهانتوما معايا، يلا. شوفوا تيغريس تبان لكم، ها هي مسكينة، شفتوها؟ تيغريس، تيغريس الصهد عليها. تيغريس، تيغريس قولي السلام عليكم. تيغريس قولي السلام عليكم. صافي شحال هادي ما شفتوهاش في الفيديو، ياك؟ Les fidèles de la Chirifa, je souhaite que vous passez de bonnes vacances. Aussi, profitez du soleil, de la mer. Et bientôt, il y aura la rentrée d'école. Inch'Allah Rahman Rahimin. Je voudrais que vous me suivez aujourd'hui dans une vidéo, ou bien sûr une vidéo qui sera le changement des tiroirs dans la cuisine. Ce sera un tiroir. Un tiroir, je veux que vous suivez la vidéo du début jusqu'à la fin. Et ne ratez aucune partie. Même un petit chouïa comme ça, ne le ratez pas. Ce changement, ça sera à 180 degrés. Donc, ne ratez pas la vidéo. غادي تتابعوا معايا فيديو تاع اليوم او الحلقه او البرنامج تاع اليوم. غادي تشوفي فيه كيفاش غادي نبدل التيروار. غنكمل هذا التيروار الثالث اللي كتشوفوه لتحت. درنا الاول، درنا جاو غادي نديرو هذا اللي لتحت. دونك هذا التروازيم الثالث، نشوفوا اش فيه. ها هو هانتوما، انا خويتو هذاكشي كلشي اللي كان بان ليكم فوق الطاوله كان فيه. دونك انا كنت دايره فيه هاد البواطات كيما كتشوفوهم بيضين. خويت هاداكشي كله وبقى هادشي غادي نحيدو باش غادي يعني غادي نبدلو ليه المنظر تاعو، نبدلو ليه الترتيب ديالو على 180 درجه. 180 درجه البنات. تابعوا الفيديو، تابعوه من الاول حتى الاخير، ما تفلتوا حتى لقطه البنات. هادو هما لي بواط اللي كانوا بحال هادو، كانوا في التيروار، كانوا بحال هاد لي بواط هادو. انا حيدتهم ورجعت فيهم بواطات اخرين غادي تشوفوهم. تابعوا معايا. التيروار ها هو. مي قبل ما بديت كنصاوب هنا التيروار، الا عقلتو كنت شريت هاد الطابي، هذا الطابي من ماغازان اكسيون. ها هو شفتوه، هو فيه هاد الحبيبات هنا خارجين بحال البونج. هنايا هنا بومبي، هادو بومبي من الفوق ومن التحت هكذا مستراحين. فوالا انا خديت المزيور تاع التيروار كما كتشوفوا هكا، وعبرت عليه وقطعت. ساهل تقطعوه ديروها كما هكا باش يجي يبقى البلاكار نقي زوين، وما يخليش البواطات يزلقوا كما هكا، يتبوجوا من بلاصتهم، يبقاو دائما بلاصتهم ما يتحركوش بزاف. فوالا. وان بلوس من فوق هادشي كيبقى البلاكار دائما نقي، ما تحديش يعني ما تدخلش ليه الغبره ولا الماء ولا شي حاجه بحال هكا. Voilà, je disais que au fond de mon tiroir,
j'ai mis le tapis antidérapant, celui que j'ai acheté au magasin Action. Le voilà, j'ai pris sa mesure et puis je l'ai mis au fond du tiroir. Voilà, il va jusqu'à la fin du tiroir. Et je disais aussi que avant je mettais ces boîtes comme ça dans mon placard. Donc là, j'ai décidé de changer par d'autres boîtes. Vous allez les voir. لي بواط اللي شريت لي غادي نديرهم في التيروار ها هما هادو شفتو. انا شريت 4 هادو كبار، جيت وحده صغيره. دونك انا قلت الا ما جاونيش ب4 غادي نحيد وحده وندير ديك صغيره بلاصتها. Voilà les boîtes que j'ai achetées. J'ai acheté 4 plus une petite. Et comme j'avais pris les mesures avec moi, j'ai dit si ça va pas les 4, ça va être 3 grandes plus une petite. Voilà, regardez en bas comment il est avec des petits traits comme ça. Très joli. Et c'est propre aussi. Voilà. Comment ici. هانتوما كتشوفوا هنايا عندهم تحت هاد الشريطات هادو حارشين شويه باش يشدوا الهواته يخلوهاش تمشي هكذا وتزيق. وهما نقول لكم هما دي بواط ديال الثلاجه. ها الورقه تاعهم اللي كانت فيهم هي هادي ريفريجيراتور. سيتي دي بواط دو ريفريجيراتور ou bien des bacs réfrigérateurs. كانوا هادو ديال الثلاجه. دونك انا اولي باش غندير في الثلاجه غادي نستعملهم في التيروار. Moi j'ai pensé au lieu de les mettre au frigo, bien sûr je vais les mettre au frigo comme ça, mais j'ai décidé aussi de changer de décor. Voilà, j'ai dit pourquoi pas, je vais les mettre dans mon tiroir. En plus de ça, avec le tapis antidérapant, je l'ai coupé comme ça sur mesure. J'ai pris les mesures de la boîte, j'ai coupé et j'ai mis au fond de la boîte. هذه طابي اللي شريت اللي ما كتخليش البواطات يتحركوا، اللي كنديروها اللي درت منها نيت في التيروار داخل. عبرت على هنايا البواطه ودرتها هنايا نتوما كتشوفوا. دونك غادي درتها في البواطات كلهم. بخي غادي تشوفوا معايا اشنو غادي ندير. يعني دوك الحوايج اللي غادي ندير كلهم في هاد لي بواط غادي تشوفوهم معايا. نشوفوا هادشي كيفاش غادي يخرج. نجيبو هادشي كيفاش غادي يخرج. البواطه هادي غادي نبدا بها. غادي ناخد طويصلات صغارين بحال هادو، ها هما اللي كيكونوا تحت من الطاسه لاكاس. شوف هادي هكا. وكاينين طباس اخرين اللي كنحطوا فيهم الحلوى ولا البسكوي ولا اللوز ولا الكركاع ولا كاع الحاجات اللي يعجبونا هكا كنحطوهم فيهم، ولا الديسير ولا لاكلاص ولا. انا غادي نحطهم هنايا غادي نديرهم كيما هكا، نحطهم هكذا واقفين كيما هكا. عندي من هادو بزاف، هادو عندي منهم بزاف. غنخليهم حتى نشوف شحال غادي يهز ليا هنايا. هاد الصفار عندي كاينين هنا الشينوا كيما هادو الشينوا كاينين، هادو كاين منهم بزاف. غادي نزيدهم هنايا قدام. هذا تا هو معاهم هادو الشينوا ها هما درتهم هنايا. غادي ندير هادو عرفتوهم هادو شحال هادي كاينين. هادي انا درتهم هنا كما تشوفوا كاع لكم. انا راه حطيت هاد لابوط حطيتها على القفيفه، عقلوا على القفيفه اللي كانت عندي فاش كنت كندير الترتيب تاع داكشي تاع الكاطو. انت هاد القفيفه كاينه، ها هي جبتها دابا حطيت عليها لابوط. شوفوا واش تيبان لكم. فوالا دونك اش غادي نزيد هنايا. غادي نزيد دابا انا كنزيد غير هكا كنجي جافي ونجي ونهز هادشي اللي قال لي صافي هادشي اللي كندير.
غادي نزيد هادو، يعني هادشي كنصاوبو ونصاوبو معاكم. Voilà, je disais, comme j'ai des assiettes, des sous-tasses avec des tasses comme ça, bien sûr, là, je vais les mettre là. En même temps, les tasses, je vais les mettre dans une autre boîte. Comme ça, je range tous mes assiettes. Et on a aussi des assiettes dans lesquelles on peut poser des gâteaux, ou bien des biscuits, ou bien comme on veut. عندي هادو ديال الشينوا هما، باسكو كاينين لي طاس تاعهم غادي نديرهم هنا كيما هكا. وانا مازال غاني نشوف الا كاينه بلاصه ديال شي وحدين اخرين. هادو الشينوا حيت هادو كلهم عندهم لي طاس ديالهم. هنا نشوف لا هنايا لا، هنا لا ماشي لا ديالهم هنايا. فوالا غادي نحيد واحد، غادي نحيد من هنايا. فوالا باش يجي هادشي قاد مزير وما يكونش عنده كاع فين غادي يتململ. فوالا ندير هادي هكا. انا عندي من هادو سينو ما عنديش، ما نديرش من هادو، ندير وحدين اخرين بيضين صغار. فوالا نقدر ندير هادو شفتوهم، هادو غادي نديرهم هنا القدام. هاد البلاصه هنايا هادي بقات خاويه هنا شويه، نخليهاش خاويه كتبان لكم هادي. حيت انا غادي ندير لها هكا هكذا وهكذا. يعني دابا درت 4 هنايا. عندي وحدين اخرين صغار منهم، شوف فين درتهم، هما كاينين غير هنا كيدوروا. غنمشيو حتى لشي بلاصه. ديروا كيما هكذا. شوف يعني نعمر البواطه كلها باش ما نخلي حتى شي بلاصه خاويه، ندخلهم هنا بهاد لابواط باش ما يبقاش يتململوا ولا يمشيو لشي بلاصه اخرى. هذا دونك هذه غادي ناخذها نديرها في تيروار. دونك لا جي رومبلي سيت بواط. Voilà, j'ai essayé de mettre le plus d'assiettes. Voilà, hein. J'ai essayé de mettre le plus de place dans cette boîte, comme ça, je la range. Là, j'arrive à la deuxième boîte. Voilà, qu'est-ce que je vais mettre. J'ai une série comme ça avec des petites fleurs dorées au bord. Voilà, j'ai une série. Il y a les moyens. Je vais les mettre comme ça. Et puis, je peux rajouter d'autres. Et j'ai aussi des petits comme ça. C'est le même modèle. Voilà, je le mets à côté. Comme ça. Voilà. Et pour serrer, je vais rajouter ces 2 petits plats, comme ça. Je le mets là. Je mets celui-là. Et puis je rajoute le deuxième. Même je peux mettre comme ça de l'autre côté. Voilà. Comme ça. Encore pour serrer là le début de la boîte, je vais mettre ces petites assiettes. Là aussi il y a les tasses. Je vais les mettre là. Je mets 1, 2. Je pense que vous voyez ce que je fais. Le troisième. 4e, 5e, et puis le 6e. Voilà. Voilà. J'ai mis le tout. Voilà. J'ai mis le tout dans la boîte. هانتوما شفتوا البنات، درت هاد السيري هادي حيت معاها هادو ديالها هذيك مويان وهادو صغارين. دونك وزدت عليهم هاد 2 باش نحبس هادو يتم صافي ما بقاوش يتوجاو، وزدت عليهم هاد الصغارين. هادو تاهما عندهم لي طاس، هادو عندهم لي طاس.
فوالا كوم سا ما بواط هانتوما كتشوفوها مزيره مسدوده مصوبه. غادي نجدها ونحط. Voilà, ici j'ai mis les tasses chinois en rouge, en bleu, et j'ai mis aussi les tasses qui sont fleuries. Et je vais rajouter ces dernières-là. Je vais pas laisser la place comme ça. Je vais rajouter ces autres. انتما كتشوفوا درت هنا لي طاس هادو الحمرين، وهنا زدتهم هادو زرقين شينوا، وزدتهم هادو اللي شفتو معاهم الطبصل ديالهم اللي عندهم لونسومبل كله. هنا غادي نزيد ليهم هادو حتى هما كاينين الطبصل ديالهم، نزيدهم عليهم هكا كيما في الفوق. كاينه البلاصه مازال في التيروار. صافي نزيدهم 6 هذا كيما هكا كتشوفوا. دابا وصلت للتيروار رقم 4 رقم 4. دابا درت فيه هاد الطيصات هاد لي طاس هادو الخضرين هادو، لانني درت التواصل ديالهم ما لقيتش نخليهم برا برك باش نبقى كنعرف البرنامج تاعي. وغادي ندير فيهم، هاني درتهم 3 هنا، وغندير فيهم هادو لانني حتى هما درت فيهم لي زاسيت ديالهم. داك ندير هكا كيما هكا وكيما هكا. Je disais que dans cette boîte-là, j'ai mis les tasses vertes puisque j'ai mis les assiettes vertes dans le tiroir. Et aussi, j'ai mis les mêmes assiettes que ça. Donc, comme ça, j'aurai dans ma tête que cet ensemble, il est dedans. Et je remets aussi une deuxième tasse verte avec la même tasse blanche. Verte avec la tasse blanche. Et aussi une verte avec la tache blanche, la tasse blanche. Ah, voilà, comme ça, هكا comme ceci, voilà. هكا. دونك هنا كنعرف بلي اشنو كاين هنايا. ملي غادي نمشي ندير في راسي بغيت نحط واحد القهوه نقول عندي الطاسه هنايا، هذيك الخضراء ولا البيضاء ولا الحمراء ولا الصفراء. مي انا ملي غادي ندخل هادو للتيروار غادي نزيدهم هاد الصفرين هادو فيهم الحبل هكا، شفتوهم الحبل هذا الحبل القنب، هذا زريعة القنب زريعة القنب البنات غادي نديرها هنا. مي بصح حتى ندخلهم الكيروار. فوالا هكا اللي كان البنات. كنتمنى باش هذا الفيديو يكون يعجبكم ويكون عند حسن الذوق ديالكم. ما تنساوش ديروا لي لي لايك، ابوني شي شريفه اوسي، ديروا دي كومونتير تكونوا زوينين بحالكم. عرفتوا البنات كاين واحد الصهد ما نقول لكمش، واحد الصهد بحال في مراكش والله العظيم. شوفوا القاعه تاع الماء والماء بارد والماء بارد وصافي والماء بارد وصافي. هادشي اللي غادي نقول لكم. ان شاء الله نتلاقاو في واحد الفيديو يكون زوين ونستافدوا منه. وما تنساوش بلي هذا الفيديو راه كان على 180 درجه البنات، التغييرات على 180 درجه. ان شاء الله نتلاقاو في واحد الفيديو عاوتاني نضحكوا شويه هكذا ونجمعوا. نتمنى لكم السعاده والفرح والسرور وكل شيء جميل يكون عندكم. Les fidèles de la Chérifa, je souhaite que cette vidéo vous plaira et aussi n'hésitez pas à me faire des likes, à s'abonner dans la chaîne de la Chérifa, souscrivez-vous dans la chaîne de la Chérifa. J'espère vous retrouver dans une autre vidéo qui sera encore plus intéressante et qui sera encore une vidéo qui sera dans laquelle je vais changer le tout à 180 degrés. Là, à 180 degrés, ça va rester dans ma mémoire. Je vais penser tout le temps. Je vais rigoler cette semaine, Inch'Allah, avec ce 180 degrés. يلا على بروجين فوا ان شاء الله. انا كنحبكم نبغيكم نموت عليكم، كنتسطى عليكم البنات والله العظيم كنتسطى عليكم. الله جو فوزيم توس. وهذا هو النهايه نتاع التيروار. انتم كتشوفوها كيفاش رتبتها. ها هما الصفرين اللي قلت لكم. غادي ندير فوق من هذا الخضرين هنايا والبيضين، شفتوهم. هذه هي النهاية نتاع التيروار
على 180 درجة. Et voilà le rangement comment il est à 180 degrés. Voilà, j'ai mis là les jambes. Voici. Voilà.